برد، ان شاء الله ضبابه والشتا اللي كاين. وانا ان شاء الله دابا حنايا غادي نبداو ان شاء الله الطلعة ديال الجبل ديالنا، نتمناو نوصلوا. هيا على السلامه. باقي يا سعيد باقي. هادشي جبده جو مزيون واخا الشتا غادي نهار تحير. انا يبقى كلشي ديالي سعيد، الله يجازيه بخير. الدخلة ديال البحيرة ان شاء الله. ها انتما كتشوفوا الجو كيف ولا دابا، شوف تبارك الله، الجو كامل كان الشتا، ودابا ملي كل ما زدنا قربنا الفوقي كل ما كيولي الثلج كيطيح، ولكن منظر رائع ما شاء الله. غنوصل الاخ جمال، انتم كما كتشوفوا وصل الى قمة جبل تيزيران. انه نحو البلاكه. ايوا على سلامتك اخويا، بالصحه، وهنيئا لك، هنيئا لك. نعم، 2106 واه. الجو. مع ما كنتش جالس عليها النعاس اللي جيت من الناس. الحمد لله قدرت نوصل الاخوان اللي عندهم. شكرا الاخ سعيد، الحمد لله وشكرا. حقيقة تقال كانوا في الاول قالوا ما نطلعوش، ولكن في الاخر خدمت عليهم، وصلنا سالمين. شكرا بزاف. المهم دابا حنايا راجعين رجعنا من القمه ديال تيزيران، حنا غاديين لباب براد. بحال اللي كتشوفوا تبارك الله الثلوج خدامه علينا دابا. في الاول كانت الشتا ودابا الثلوج، ولكن الحمد لله منظر رائع وما كاينش البرد بزاف واخا الثلج، فهمتي.